أعزائي مشاهدي قناة سقف الشبكة، اخترت لكم 30 صفقة من صفقات الميركاتو الشتوي يناير 2017 في الملاعب الأوروبية، نصهم في الدوري الإنجليزي ونصهم في بقية الملاعب الأوروبية. يلا بينا نخش نتعرف عليهم. لاعب الوسط البرازيلي اوسكار 25 سنة بينتقل من تشيلسي إلى نادي شنغهاي انتقال كامل، وهنلاقي لعيبة كتير بتنحت في الصين. جون بارتون لاعب الوسط الانجليزي 34 سنه من جلاسكو رينجرز الاسكتلندي لنادي بيرنلي الانجليزي في صفقه انتقال مجاني، واللاعب ده كان اعتزل ورجع تاني وله قصه كده. ويلفريد نديدي لاعب الوسط النيجيري الشاب 20 سنه لاعب وسط مدافع لاعب كويس جدا من جنك البلجيكي الى نادي ليستر سيتي الانجليزي وبيلعب اساسي وصفقه انتقال نهائي. جونوبي ميكيل النيجيري المخضرم لاعب الوسط المدافع 29 سنه بعد 11 او 12 سنه في تشيلسي بينتقل الى تيانجين الصيني في صفقه انتقال نهائي رايحين حفظ. مورجان شنايدرلين لاعب الوسط الفرنسي 27 سنه من مانشستر يونايتد الى ايفرتون صفقه انتقال نهائي. ممفيس ديباي المهاجم الهولندي 23 سنه من مانشستر يونايتد الى اولمبيك ليون صفقه انتقال نهائي. طبعا مانشستر جماهيره كانت بتعقد امال على اللاعب ده، كان هداف الدوري الهولندي لكن لم يوفق ومش موجود مع مورينيو. جيرارد ديلوفيو المهاجم الاسباني 22 سنه انتقل على سبيل الاعاره من نادي ايفرتون الانجليزي لنادي الميلان الايطالي، واللاعب ده من ناشئي برشلونه وهو ستايل ستايل كريستيانو رونالدو كده بيحب يقلده. نيانج المهاجم الفرنسي 22 سنه انتقل من الميلان لواتفورد الانجليزي على سبيل الاعاره، وعشاق الميلان مبسوطين بالصفقه دي تقريبا. روبرت سنودجراس لاعب وسط اسكتلندي 29 سنه انتقل من هال سيتي الانجليزي ويست هام يونايتد الانجليزي انتقال نهائي، لاعب اشول ومميز جدا في الضربات الثابته. بويان المهاجم الاسباني 26 سنه انتقل من ستوك سيتي لماينز الالماني على سبيل الاعاره، وبويان طبعا عارفينه من ناشئين برشلونه. روبي برادي لاعب الوسط الايرلندي 25 سنه انتقل انتقال نهائي من نورwich سيتي الانجليزي لبيرنلي الانجليزي، وشفناه بيلعب اساسي وجاب جون جميل في تشيلسي. جوردان ايو المهاجم الغاني 25 سنه كلنا عارفينه من استون فيلا في دوري الدرجه الاولى الانجليزي لسوانزي سيتي في الدوري البريمير ليج انتقال برضه نهائي. عدلان جاديورا لاعب الوسط الجزائري 31 سنه انتقل من واتفورد الانجليزي لنادي ميدلسبرا الانجليزي بشكل نهائي. مامادو ساخو المدافع الفرنسي 27 سنه من ليفربول لكريستال بالاس على سبيل الاعاره لانه احتياطي دائم في تشكيله يورجن كلوب. برانيسلاف ايفانوفيتش المدافع الصربي 32 سنه انتقل من تشيلسي الى زينيت سان بطرسبرغ، ده انتقال نهائي بعد فتره طويله قضاها في تشيلسي لان ملوش مكان في تشكيله انطونيو كونتي. خيسي رودريجيز المهاجم الاسباني 23 سنه اللي هو اصلا كان منتقل من ريال مدريد لباريس سان جيرمان عشان ما بيلعبش، انتقل على سبيل الاعاره من باريس سان جيرمان للاس بالماس عشان يبتدي يشارك. لوكاس اوكامبوس المهاجم الارجنتيني 22 سنه من نادي جنوا الى نادي الميلان على سبيل الاعاره. ريكاردو اورسيليني المهاجم الايطالي الشاب والموهبه الايطاليه 20 سنه انتقل من نادي اسكولي بيلعب في الدرجه الثانيه الايطاليه الى نادي اليوفنتوس انتقال نهائي، وكان في صراع على الصفقه دي من تشيلسي ومن الميلان لكن اللعيب فضل اليوفي. ماتيا كالدارا المدافع الايطالي 22 سنه من اتلانتا الى اليوفنتوس بشكل نهائي. علي سولي مونتاري بيظهر تاني في الملاعب الاوروبيه لاعب الوسط الغاني 32 سنه انتقل من اتحاد جده الى نادي بيسكارا الايطالي انتقال نهائي. جوليان دراكسلر المهاجم الالماني 23 سنه انتقل من فولفسبورغ الى باريس سان جيرمان بشكل نهائي بعد طبعا صراع من ارسنال وبرشلونه كانوا عايزين. تياجو فالك المهاجم الاسباني 27 سنه ما لقاش نفسه في نادي روما، راح اعاره لتورينو ولقى نفسه في تورينو فانتقل انتقال نهائي الى تورينو في هذا الشتاء. وان ايتوربي المهاجم الارجنتيني 23 سنه مهاجم نادي روما اللي كل ما يطلع اعاره في حته ويرجع روما يلاقي محمد صلاح كابس على نفسه فيحب يطلع اعاره تاني، راح اعاره في الدوري الانجليزي السنه اللي فاتت والسنه دي بيروح اعاره لنادي تورينو من نهايه الموسم. توماس ادواردو هرنانديز لاعب وسط فنزويلي كابتن منتخب فنزويلا 29 سنه انتقل من جنوا الى اليوفنتوس، مش عارف اليوفنتوس عايز مننا ايه، اليوفنتوس نشيط جدا اليوفنتوس وجاب يعني 5 لعيبه اهو بشكل نهائي. كارلوس تيفيز المهاجم الارجنتيني الشهير 33 سنه انتقل من بوكا جونيورز اللي احنا كنا فاكرين انه راح يشطب في الارجنتين، راح لنادي شنغهاي الصيني بعقد خيالي $1,000,000 اسبوعيا حوالي 55 مليون دولار سنويا، اغلى راتب للاعب في العالم. ماتيوس بيريرا لاعب الوسط المهاجم البرازيلي 19 سنه موهبه برازيليه من نادي امبولي جابوا نادي اليوفنتوس على سبيل الاعاره. عمر القدور المهاجم العربي المغربي
لاعب الوسط المهاجم العربي المغربي 26 سنة، انتقل من نابولي لنادي إمبولي بشكل نهائي لأنه لا يشارك مع نادي نابولي. الكسندر باتو المهاجم البرازيلي 27 سنة، طبعا كان جنب البرازيل على تشيلسي على فيا ريال، راح ينحت في الصين في نادي تيانجين بشكل نهائي. ترينت ساينس سيبري المدافع الأسترالي 25 سنة، ده بقى الوحيد اللي جاي من الصين على إيطاليا، يعني ساب الدوري الصيني وجاي على نادي انتر ميلان على سبيل الإعارة، كان بيلعب في نادي تشيانغسو. واخيرا وكاسو مبارك لاعب الوسط الغاني 26 سنه، ساب بناثينايكوس اليوناني وراح غرناطه الاسباني، وواضح كده ان لعيبه غانا انتقلوا لانديه كويسه بعد بطوله كاس افريقيا 2017 في الجابون. في صفقات ثانيه في نادي هال سيتي اشترى صفقات كتيره جدا بس مش لعيبه مشهورين قوي، فاللي عايز يعرف صفقات هال سيتي او عايز يعرف اي صفقه ثانيه ممكن نناقش بعض في الكومنتس، ولو عجبتك الحلقه دوس لايك وشير وسبسكرايب، نتواصل سوا على فيسبوك وعلى تويتر. شكرا، كان معكم عبد الرحمن طاهون.